جسم الإنسان مليان بالحاجات الغريبة والمدهشة، واللي مازال لحد النهاردة بيحاول العلماء اكتشافها وتفسيرها. ورغم كل اللي وصلنا له ده، إلا إن لسه في معلومات وأمراض كتيرة مجهولة بالنسبة لنا، وبيحاول العلماء والدكاترة إنهم يلاقوا تفسير ليها. وده كله بيظهر لنا قدرة المولى سبحانه وتعالى. عامة أنا مش جاي أقولك إن القلب اللي موجود في جسم الإنسان بينبض أكتر من 100,000 نبضة في اليوم، وبيضخ حوالي 5 لتر كل دقيقة. ولا جاي أقولك إن الرئتين فيهم حوالي 600 مليون حويصلة هوائية اللي مسؤولة عن تبادل الأكسجين وثاني أكسيد الكربون من الهواء اللي بنتنفسه. لا، أنا جاي أكلمك عن 5 حاجات بتحصل في جسمك وإنت ممكن ما تكونش واخد بالك منها ولا عارف إنها بتحصل أصلا. فمن غير كلام كتير، يلا بينا نبدأ الحلقة. أول حاجة هنتكلم عنها هي رد فعل بؤبؤ العين للضوء، أو اللي بنسميه pupillary light reflex. عندنا العين بتتكون من حلقة قزحية وصلبة عينية، وبؤبؤ العين هو الجزء الأسود اللي موجود في منتصف العين، واللي بيوسع أو يضيق على حسب الموقف اللي انت فيه، وده اللي بنسميه الأكوموديشن أو التكيف. وبيمر من خلاله الضوء ويوصل لشبكية العين، وبالتالي نقدر نشوف الأشياء. يعني مثلا لو كنت في مكان ضلمة، أو لو كنت بتبص على حاجة بعيدة عنك، بنلاقي إن البؤبؤ بيتسع علشان يدخل أكبر كمية من الضوء، وبالتالي تقدر تشوف بشكل أفضل. وعلى العكس تماما، بنلاقي إن حجم البؤبؤ بيضيق لو كنت بتبص على حاجة قريبة منك، زي أثناء القراية مثلا، أو لو كانت الإضاءة قوية، وده علشان تحمي شبكية العين من كمية الضوء الزيادة. واللي بيتحكم في حجم البؤبؤ هم عضلتين موجودين خلف قزحية العين. وكنا اتكلمنا عن البؤبؤ وجميع أجزاء العين في فيديو قبل كده، هسيبهولك في وصف الفيديو. المهم إن لو حصل مشكلة في الجهاز العصبي اللي بيتحكم في أحد العضلتين دول، البؤبؤ مش بيستجيب وبيفضل بنفس حجمه، سواء في عين واحدة أو في الاتنين، وده بيكون شكلها. المعروف إن لما بيحصل جرح في الجلد، تتجمع الصفائح الدموية والبروتينات اللي موجودة في الدم على مكان الجرح علشان تكون جلطة وتسد الجرح، لغاية ما تنمو الخلايا مرة تانية علشان تعوض الجزء اللي تم فقده، ويرجع الجلد سليم مرة تانية ويقوم بنفس وظيفته. لكن هل يا ترى كل الخلايا اللي في الجسم بتقدر تجدد نفسها؟ في الحقيقة في خلايا بتقدر تجدد نفسها باستمرار، زي خلايا الدم اللي بيتم تجديدها باستمرار من نخاع العظم، علشان كده بنقدر نتبرع بالدم من غير مشاكل. كمان خلايا الكبد بتقدر تعمل كده، بل ده ممكن الكبد يرجع ينمو مرة تانية حتى بعد قطع 75% من حجمه، وتنقسم الخلايا اللي اتبقت علشان تكون كبد كامل جديد زي ما شرحنا في فيديو قبل كده. وكمان خلايا حاسة التذوق اللي موجودة على اللسان وفي أماكن تانية من الفم بتجدد نفسها باستمرار كل 10 أيام. وخلايا حاسة الشم اللي موجودة في الأنف واللي بتتجدد كل شهر أو شهرين. علشان كده أثناء ما كان في مرض كورونا وكنا بنفقد حاسة الشم لفترة، بنرجع نشم تاني بسبب قدرة الخلايا دي على التجدد باستمرار. وعلى الجانب الآخر بنلاقي إن في نوع تاني من الخلايا اللي لو ماتت مش بتتعوض مرة تانية وبيفقدها الجسم للأبد، زي خلايا المخ والجهاز العصبي، باستثناء بعض المناطق في الدماغ. علشان كده لو لا قدر الله حد جاله جلطة على المخ أو شلل نتيجة أي إصابة في الجهاز العصبي، الشخص ده مش بيرجع لطبيعته مرة تانية. والشيء بالشيء يذكر، على عكس حاسة الشم والتذوق اللي كانت بتقدر تجدد نفسها، بنلاقي إن حاسة الإبصار مش بتقدر تعمل كده. يعني لو حصل قطع في العصب البصري يبقى مع السلامة. وكمان في خلايا تانية زي خلايا عضلة القلب والعضلات الهيكلية، كل دي خلايا ما عندهاش القدرة إنها تجدد من نفسها. المعروف إن جسمنا بيتخلص من الحرارة الزايدة عن طريق العرق، وده بيحصل أثناء التمارين الرياضية أو بذل أي مجهود شاق. أما لو كان الجو برد، بتنقبض عضلات الجسم على شكل رعشة، وده علشان تولد حرارة وتساعد في إنها تدفي الجسم. اللي ممكن بقى ما تكونش عارفه هو إن مش دي الطريقة الوحيدة اللي بينظم بيها الجسم درجة حرارته، وهقولك إزاي دلوقتي. مركز تنظيم الحرارة موجود في الدماغ في منطقة اسمها تحت المهاد أو الهايبوثالاموس، ودي منطقة مهمة جدا ومسؤولة عن حاجات كتيرة، زي تنظيم إفراز الهرمونات والتحكم في الشهية والعطش وتنظيم دورات النوم، وطبعا تنظيم درجة الحرارة. وموجود في منطقة تحت المهاد مستشعرات حساسة لدرجة الحرارة علشان تحس بدرجة حرارة الجسم
ويكون عندها المعلومات الكافية وتقدر تنظمها. فلو حست إن درجة الحرارة عالية بترسل إشارات للعضلات والغدد والأعضاء علشان ترجعها لطبيعتها، وهي 37.5 درجة مئوية. فبتقوم بزيادة إفراز العرق من الغدد العرقية اللي موجودة في الجلد. كمان بتقوم بتوسيع الأوعية الدموية واللي موجودة في طبقات الجلد السطحية، علشان كده بتكون الأوعية الدموية بارزة عند الناس اللي بتتمرن. أما لو منطقة تحت المهاد حست إن درجة الحرارة منخفضة، بتقوم برفع درجة حرارة الجسم وتوصلها لمعدلها الطبيعي، وده عن طريق انقباض العضلات بشكل سريع أو اللي بنسميه الرعشة. وبتقوم كمان بتضييق الأوعية الدموية اللي موجودة في طبقات الجلد علشان تقلل من فقدان الحرارة، وده اللي بيقلل من ظهورها. كمان بيتم إفراز هرمونات من الغدة الدرقية اللي موجودة في منطقة الرقبة، واللي بتزود من معدل الحرق، فبتساعد في توليد الحرارة. كتير مننا سمع عن مرض المهق، واللي بيحصل بسبب إن صبغة الميلانين اللي موجودة في الشعر أو الجلد أو حتى العين بتكون مش موجودة عندهم، وده بيحصل بسبب طفرة جينية في الجين اللي مسؤول عن إنتاج صبغة الميلانين. الشخص اللي بيكون عنده المهق بيكون عنده بشرة بيضة وشعر أبيض وعيون زرقاء أو بلون مختلف، وكل دي أشياء مقبولة لأن صبغة الميلانين زي ما قلنا قلت، فطبيعي إن الأجزاء دي ما تتصبغش ويكون لونها أبيض. الغريب في الموضوع هو إن الناس المصابين بالمهق بيكون عندهم حساسية للضوء وضعف في حاسة الإبصار. طيب إيه علاقة الصبغة بالنظر؟ بص يا سيدي، الصبغة دي موجودة في كذا منطقة في أجزاء العين، زي القزحية اللي بتحيط ببؤبؤ العين، وده علشان تمتص الضوء الزيادة وتمنعه من إنه يضر شبكية العين. ده غير إن الصبغة دي موجودة في الطبقات الداخلية لكرة العين علشان تمتص الضوء الزيادة اللي ما امتصتوش المستقبلات اللي موجودة في شبكية العين، لأن الضوء الزيادة ده لو ما حصلوش امتصاص هينعكس في أماكن كتير على الشبكية مش على نقطة واحدة، فبالتالي هتكون الرؤية ضبابية ومش واضحة. خامس وآخر حاجة هنتكلم عنها هي الأذن الأرنبيطية أو أذن المصارع، وهي عبارة عن تشوه بيحصل في صوان الأذن، وصوان الأذن عبارة عن غضروف متغطي بالجلد، وهو الجزء الوحيد اللي بيكون ظاهر للخارج على عكس الأذن الوسطى والأذن الداخلية. وبيقوم صوان الأذن بتجميع الموجات فوق الصوتية زي دش الريسيفر كده علشان يوصلها لطبلة الأذن، وطبلة الأذن بتهتز علشان توصل الموجات الصوتية للأذن الوسطى، وبعدها للقوقعة اللي موجودة في الأذن الداخلية. بعد كده بتتحول الموجات الصوتية دي لإشارات عصبية وتوصل للمخ عن طريق العصب السمعي، وده اتكلمنا عنه بالتفصيل في فيديو قبل كده. المهم ان الأذن الأرنبيطية او التشوه اللي بيحصل لصوان الأذن بيكون شائع جدا بين المصارعين والملاكمين، وبيحصل بسبب صدمة قوية ومباشرة في صوان الأذن، واللي بتؤدي لورم دموي حميد في الأذن او اللي بنسميه هيماتوما، فبيتجمع الدم تحت أنسجة الغضروف، ومع الوقت بتموت أنسجة الغضروف لأن مفيش غذاء بيوصلها، وممكن كمان تؤدي لحدوث عدوى. والالتئام بيكون عن طريق حدوث تليف وانكماش، وده بيكون شكلها النهائي. لو عندك أي سؤال اكتبه لنا تحت في الكومنتس، ولو عجبك النوع ده من الفيديوهات قول لنا في التعليقات علشان نبقى ننزل جزء تاني. وما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو علشان الفيديو ينتشر والكل يستفيد. سلام.